Hi girl، j'espère que tu vas bien. مرحبا بك حبيبي في هذا الفيديو. اليوم جيت لواحد ال Moroccan restaurant في هذه المدينه. عرفتي، لقيت طاجين، لقيت الزعلوك، عقلي غادي يطير. دابا غنوريكم دابا ال design ديال البلاصة وهيدا، وفيها ديك اللمسة ديال المغاربه. No hay reloj que cuente esta fiesta, ni silencio que rompa esta orquesta. Si respira ya estás dentro, la calle ritmo, puro movimiento. Dale vuelta, rompe el suelo, que esta noche vale un cielo. No hay pasado, no hay después, solo. كاين داكشي بحال ال design ديال مراكش وهيدا، plus البلاصة فين كتجلسي زوينه. صافي بركة من التصوير حكاش انا حشمت، كاينين بزاف ديال الناس. و هذه هي البلاصة فين كنجلسوا. شوفوا، vraiment vraiment زوينه. كنتمنى الماكلة حتى هي تكون بنينه. Quiere bailar. كنت فرحة، تشوفوا شحال راني فرحانه، فرحه شداني من شنو هذوك الناس الكبار، من قاشوشي، تيقولها قاشوشي، زعما من صدري. او يا اختو، عندك الطاجين. انا راه كنحماق انه ناكل شي حاجة ما مطيبهاش. انا نقدر دابا نطيب طاجين، ولكن ما كيعجبنيش نطيب، ما كناكل ماكلة ايدي. هذيك الريحة ديال الطياب وداك الشيء ما كيمنع عليا السعاده. صافي، عطيوه جيبوه ليا اختي. قلت لهم حطوا لي في الطاجين، ما تحطوش ليا في الطبسيل. اويلي، جابوا لي الزعلوك مع هاد الخبيزات هادو. Guys، هو الزعلوك وها هو الطاجين ديال الدجاج. Morning، انا دابا يلاه فقت، باقي الوجه ديالي منفوخ. البارح كيف ما شفتوا في الفيديو مشيت لواحد ال restaurant مغربيه، هي ماشي مغربيه، هي مزيج ما بين كاينه تما الكبسه، كاينين شي الفول، لا الحمص، الحمص كيديروا ديك شنو اخر، كاين بزاف ديال الماكلات. ولكن انا مشيت على قبل طاجين. الصراحة في الاول كنت كنسول، كنت كنقول لهم، كنت كنسول الاصدقاء ديالي وهذا، واش كاينه شي restaurant مغربية هنايا، حيتاش كنت في البلانات ديالي الا ما كانش هنايا غادي نمشي لكوانجو، حيتاش انا بغيت ناكل ماكله مغربيه، فهمتوا؟ ايوا صافي، حتى لقيتها. كنت غير كنقلب هذا في واحد التطبيق شينوي، صافي وانا نلقى الطاجين. هما في سميتو، في ديك التصوير حاطين الطاجين. دخلت هذا لقيت vraiment كاين طاجين، كاين كسكسو، كاين الزعلوك، كاين اتاي، داكشي زوين، داكشي بنين. الصراحة كنت فرحانة بزاف. البارح كان داز زوين، واليوم غادي نمشيو للبحر وغندي معكم معايا اختي البحر. انا يلاه فقت، في وجهي راه باقي منفوخ. صافي، غادي نتلاقاو في البحر اختي. فكنت تنسى داكشي، دائما نبقى نذكركم، ديروا دابا subscribe او like، حيت غادي يجيبكم فيديو، donc غير ديروا like اختي. دابا شنو اخر؟ وشي comment الا بغيتو. دابا لقيتوني يلاه قلبت الجو، لقيت دابا راه 22، 22، كاين البرد، يعني ماشي جو ديال البحر. So حتى الغدا غادي تكون 26. غدا هي اللي غادي نمشي. صراحة كنت باغا نمشي اليوم، انا توحشت البحر بزاف. ايوا ماشي مشكل، اليوم نشوف شنو غادي ندير، نقدر نخرج، ما عرف، المهم نشوف. على الاقل جبت معايا الحمد لله الطاجين ديالي، هذا الخبيز هذا راه فيه شي حاجة من الداخل، وسخنت هادشي.谢谢你。شوفي اختي على الشميشه كتحمق. خسارة ما مشيتش للبحر اليوم، ماشي مشكل، حتى الغدا. انا كنحماق على هاد natural places like this. Emma continues to guide you. Oh. Yeah. Guys, I'm alive. انت يا اختي، ها انا. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath. Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what I know. You. Hi girls، رجعت ليكم. يلا خصني دابا تجرب jet ski. صراحة كانت تجربه زوينة وعمت واحد شويه. انا ما كنعرفش نعوم مزيان اطلاقا، المهم غير واحد شوية وصافي. دابا جالسة في واحد البلاصة اخرى مختلفة هذيك البلاصة اللي كنت فيها في الاول اللي صورت لكم، هذاك داكشي زوين. دابا لا، هذه بلاصة اخرى هي اللي فيها les bateaux وداكشي. That we play. I won't get away. We can find a safe place within our company. Within our company. Within our company. So come closer to me. Come a little closer. How long can you hold until your breath fall? It's been too Hi، صباح الخير. المهم هاد المدينة اللي جيت ليها سميتها غوانشو. هي مشهورة غير كنشرح لكم، بال business. اي واحد بغى business ولا شي حاجة كيجي لهنا يزيد عليها الماكله. تقدر تلقى اي restaurant في عقلك تقدر تلقاه هنايا، Indian، اي حاجه. وزيد عليها صراحة كتبان لي شعبية بزاف، الناس جالسين برا. ها كيف ما كتشوفوا داكشي كيبان شعبي بزاف. ايوا دابا انا غادي ناكل African food، Afro food. صافي، ومن بعد ندور شويه، ندوركم، نوريكم هاد المدينة كيفاش دايره. Vraiment المهم زوينه، ال vibe ديالها شعبي، but it's good for business. If someone wanna do business, come to Guangzhou.